الموضوع اللي هنتكلم عليه النهارده it's a symptom called stridor. يعني ايه stridor؟ stridor يعني صوت بيطلع من الشخص اللي مجرى الهواء بتاعه ضيق. نفرق بين stridor وسنورنج. سنورنج يعني شخير. stridor ده شخص مش قادر يتنفس، مجرى الهواء ضيق عنده. تلاقي بيبقى فيه زي high pitched breath sound نتيجة انه الهواء عايز يخش ومجرى الهواء مش في الحجم الطبيعي بتاعه. ممكن يبقى obstructed في السوبرا جلوتيك او جلوتيك او سب جلوتيك اريا او التراكيه. اخدت الاناتومي اوف ذا لارynx امبارح على ما اظن مع الدكتوره رحاب، فالمفروض عارفين الكلام ده يعني ايه. سدة الانف ما تعمليش سترايدر، هتعملي نيزل اوبستراكشن. سده في مجرى تاني في الانف او في حاجه مثلا في الاوروفارynx مثلا، حاجه بسيطه ممكن تعمل لي سنورنج. لكن السترايدر بالظبط بالصوت اللي انا هعمله ده during اساسا inspiration او غالبا inspiration. في حاجات تانية بتبقى inspiration و expiration، وفي حاجات تانية بتبقى expiration لوحدها. نعتبر انه حد فيكم دكتور كده شاطر وخلص الكلية وفي في الامتياز او نايب انف اذن، وقاعد سهران بالليل ولاقي اهل جايين بسرعة مع طفل، والطفل ده عمال يعمل بيتنفس بالصوت اللي انا زي اللي انا عامله دلوقتي. على طول نفكر انه في حاجة اتسدت عن الطفل ده، ولازم نبتدي ندور ونلحقه على طول، لانه غير كده ممكن يتخنق. فالسترايدر زي ما قلت ممكن يبقى inspiratory لو كانت الاوبستراكشن subglottic او epiglottic او glottic. ممكن biphasic يعني inspiratory و expiratory لو كانت subglottic and sometimes glottic، و expiratory لو كانت tracheal or bronchial، يبقى بياخد النفس لكن هو طالع في صوت التزييق الجامده. او ده الاكسبيراتوري او الانسبيراتوري يبقى فيه تزييق او هو بيتنفس وبيطلع الهواء بصوت طبيعي جدا. ليه بيحصل سترايدر وخصوصا في الاطفال بيحصل سترايدر؟ في كذا حاجه اناتوميكال يفرقوا الطفل عن الشخص البالغ. اول حاجه انه الايرواي بتاع الطفل is much smaller than the adult's airway. التنج عند الطفل اكبر شويه بالمقارنه بحجم البق بالنسبه للادلت. الpharynx is smaller, the epiglottis is larger and floppier, the larynx is more anterior and superior, the cricoid at the level of the cricoid the entry is narrower, and the trachea is also narrower. أي تغيير صغير نتيجة التهاب بسيط أو نتيجة foreign body يخلي إنه المجرى الهواء يضيق ويبتدي الطفل مش عارف يتنفس، وعمال بيتنفس الهواء بيخش بالعافية فيعمل الصوت التزييق اللي احنا ممكن نسمعها عند طفل عنده سترايدر. لو اخدنا بالنا انه ده النورمال ادلت اير واي الاريا بتاعته، وده بالنسبه للطفل is 3 to 4 millimeters، بالنسبه للشخص الادلت is 1 centimeter. If I have 1 millimeter of edema circumferential edema بالمنظر ده، فضل لي عندي اير واي 9 مللي، وده كبير جدا وكفايه قوي. لكن يعني حوالي 81% من الاير واي is still patent، لسه مفتوح مفيش حاجه سداه. لكن 1 ملم of edema في الطفل only 44% of the airway remains patent، يعني اكتر من نص الايرواي بيتسد. وعشان كده لازم بقى اخد بالنا جدا it's very important لما يجي طفل في الاستقبال او في الامرجنسي ديبارتمنت وعنده صوت تزييق جدا بالطريقه دي، لازم it has to be considered as an emergency. ايه الحاجات اللي تعمل لي سترايدر؟ في حاجات congenital الطفل بيتولد بيها، اشهرهم اللارينجوماليشيا وهنتكلم عليها بالتفصيل كمان شويه. في اطفال بيتولدوا عندهم الفوكال فولد او فوكال كورد باراليسيس، يبقى الثنايا الصوتيه فيها شلل. ممكن يبقى في ضيق في السبجلوتيك اريا سبجلوتيك ستينوزس. ممكن يبقى في سيستس اكياس او ويب التصاقات. vascular anomalies دي من بره اللارynx ويبقى دايسه على اللارynx فمضيقاه. cleft larynx يعني اللارynx مشقوق اتنين. ليمفانجيوما
وسبجلوتيك هيمانجيوما. الاكوايرد كوزز ممكن تبقى تروماتيك، زي واحد شم حاجه بخار سخن جدا، او شم ماده كيماويه عملت له irritation وإديمة، او نتيجه الانتوبيشن في الجراحات ممكن يحصل injury. inflammatory زي acute epiglottitis, acute laryngitis, acute laryngotracheobronchitis, retropharyngeal abscess وديفتيريا. كل الحاجات دي هتقلل السايز of the airway. foreign bodies، وفي الأطفال كتير جدا الأطفال بيحطوا كل حاجة في بقهم، فطبعا هو ممكن هو بيتنفس وهو بيلعب بدل ما يبلعها تنزل على يحصل له inhalation فيتعمل له سترايدر في اللارynx، في التراكية، في البرونكس، او لو نزلت على الفارنكس او الاسوفاجس. الفورين بودي لو كان كبير وناشف شويه ممكن يعمل compression على التراكية من from the outside. ممكن allergic reaction, angioneurotic edema of the larynx or trachea, or tumors. في حاجات benign وفي حاجات malignant. كل الحاجات دي ممكن تؤدي لي إلى narrowing of the airway and stridor. clinically طبعا في stridor اللي أنا قلت عليها، dyspnea, irritability, restlessness, fatigue. طبعا الطفل اللي عنده نفس مش كويس هتلاقيه مش قاعد على حاله كويس. ضربات القلب بتزيد، تاكيكارديا. يبتدي الاكسسوري ماسلز تبتدي تشتغل مع retraction of the costa of the suprasternal, supraclavicular, intercostal و subcostal spaces. يبتدوا النيك فينز become congested لانه عمال بيعمل مجهود عشان يتنفس، وفي الاخر ممكن يوصل لساينوزس، وبعد كده يخش في براديكارديا وكوما كاردياك ارست. عشان كده مش لازم ناخد الموضوع ده لايتلي. اول حاجه هنتكلم عليها، هنتكلم النهارده على 3 حاجات، وعلى ما اظن بكره هيبقى فيه 3 مواضيع تانيين في السترايدر. النهارده هنتكلم عن اللارينجوماليشيا او الواحد. What is a laryngomalacia؟ زي ما قلت في الاول it's a congenital disease، وفي الحاله دي بيبقى دي الابيجلوتس بتاعتي، المفروض تبقى شكلها بالمنظر ده، لكن for some reason بتبقى الكارتريج is very soft، and because it is very soft فit collapses على بعضه. بنسميه omega shaped epiglottis اهي، وملفوفة على نفسها. ما هياش خطر لكن بتقلق طبعا الأهل. and it's the most common cause of noisy breathing in infancy. The laryngeal structure is also malformed and floppy, causes the tissues to fall over the airway opening and partially block it. عشان الإبيجلوتس ما هياش ناشفة زي ما هي المفروض تبقى وماسكة نفسها، فمع النفس بيحصل لها كولابس على اللارنجيال انلت، يحصل سترايدر. عادة الحكاية دي بتبتدي عند سن 2 شهر، وبيبقى صوتها في الأول زي طفل عنده nasal congestion. بعد كده نبتدي الأهل يبتدي ياخدوا بالهم إن الطفل ابتدى بقى يروح الحضانة، وابتدي في الحضانة بيشتكوا إنه نفسه كويس لكن في صوت غريب جدا. The noise is often increased when the baby is supine, during sleep, during agitation عشان بيحتاج هواء زيادة, during upper respiratory infection episodes لأنه بيحصل إديمة فالإيروي بيتسد شوية زيادة, and in some cases during and after feeding لأنه ممكن يكون معها reflux laryngitis. reflux laryngitis يعني المكونات بتاعة المعدة أو الأسيد من المعدة بيحصل ارتجاع فبيعمل لي laryngitis. Usually no feeding intolerance is noted، وعادة the infant is usually happy and thriving. ما فيش أي مشكلة في الحياة اليومية، بيلعب عادي، بيكبر عادي، بياكل عادي، لكن لما بيعيط أو لما when he becomes agitated أو لما بيجي ينام في صوت، الأهل طبعا بيبقوا مخضوضين جدا. إيه الانفستيجيشن بتاعتي؟ هنعمل منظار لارينجوسكوبي أو برونكوسكوبي، يعني إما هخش لغاية اللارينكس بس، أو I can go further down to the bronchus and using a bronchoscopy. وده بيديني فرصة إن أنا directly
can visualize any problem or any anomaly that is present in the upper airway. فهلاقي الأوميجا shaped epiglottis. This is an omega shaped epiglottis. This is not a normal epiglottis. دي عاملة زي الورقة الملفوفة على نفسها. ممكن برضو ألاقي إنه الأريتينويدز are enlarged and they are prolapsing over the larynx during inspiration. في تيست تاني اسمه فيديو فلوروسكوبي. في الحالة دي بنبص على الكارتريجز وبشوف ان they become collapsed on inspiration on the lateral view of the airway. ايه التريتمنت بتاعي؟ اول حاجه هو اهم حاجه ان انا اطمن الاهل انه this is not dangerous، انه الطفل مش هيجرى له حاجه، انه مش هيتخنق. الصوت بيضايق لكن الطفل سليم، ولما يكبر مع الوقت الحاجه دي هتروح. So the condition usually disappears by the age of 2 in almost all children or all infants. Surgery is only required in 10% of cases. Surgery بنعمل correction للانومالي اللي موجوده دي، لكن دي ما بنعملهاش غير في حوالي 10% من الحالات. 90% بيروقوا من غير حاجه خالص. And if stridor is severe، مش بتكلم على الصوت بس، لكن الصوت النفس مش كويس، we have to do a tracheostomy علشان النفس. لكن it is extremely rare. النقطة الثانية اللي هنتكلم عليها هي laryngeal trauma. والlaryngeal trauma ممكن تبقى blunt، ممكن تبقى penetrating، ممكن تبقى iatrogenic، ممكن تبقى chemical irradiation، ممكن تبقى chronic injury. blunt زي ايه؟ زي واحد راكب العربية ومش حاطط الحزام والعربية فرملت مرة واحدة فراح واقع على قدام، وقع على الدريكسيون بتاع العربية، أو الشخص اللي قاعد جنبه وقع على التابلو بتاع العربية خبط رقبته. أو ممكن حادثة عربية في الشارع، أو حادثة، أو ممكن بوكس أو during sports injuries. المهم إنه حاجة بلانت خبطت الثايرويد كارتريدج من قدام. ممكن تبقى penetrating injuries زي knife, gunshot or blast injuries، يعني فرقعة. ممكن تبقى iatrogenic، يعني حاجة نتيجة الدكتور وهو بيشتغل عمل حصل injury لللارynx من جوه during endoscopy or during intubation. chemical injuries زي gases, fumes, steam، بخار يعني، أو corrosives. irradiation injury or chronic injury نتيجة prolonged intubation أو intubation granuloma. وعشان كده تملي العيانين المرضى اللي بيبقوا موجودين في الرعاية بنحاول تملي ان هم ما يقعدوش على أنبوبة حنجرية أكتر من أسبوعين. لو العيان هيقعد على أنبوبة حنجرية أكتر من أسبوعين بنفضل إن احنا نعمل له شق حنجري. الشق الحنجري ده هتاخدوه later on. تمام؟ ليه؟ لأنه بيحصل لي ستينوزس في اللارنجيال انلت. احنا ادي الفوكال فولد اليمين وادي الشمال، طبعا مفيش حاجة باينة في الوسط نتيجة prolonged intubation، أو عيان عمل جراحة وطلع بعد كده بانتوبيشن جرانيلوما اهي اللي هي باينه في الصوره دي. ايه السيمتومز بتاعتي؟ واحد اتخبط خبطه جامده جدا على الحنجره من قدام، هيبقى فيه change of voice لو كان طبعا التروما دي عملت مشاكل من جوه. change of voice، difficulty in breathing، dysphonia، dysphagia، pain، cough and hemoptysis. هيبقى فيه stridor، والسايدر ده بيبقى نتيجة vocal fold pulsing، نتيجة انه حصل شلل في الأحبال الصوتية نتيجة الخبطة الجامدة جدا، نتيجة إديمة في السوبراجلوتيك or glotic area or subglottic edema. لو بصينا على العيان من بره هلاقي طبعا مكان الخبطة زي في العيان هنا، كل ده هيماتوما جامدة جدا مكان الخبطة. هلاقي contusions، abrasions، ممكن يبقى فيه open fracture لو كانت حاجة شارب اللي خبطته. ممكن يبقى فيه لارينجوكيوتينيوس فيستولا، يعني في فتحة متوصلة دايركتلي على اللارينكس من السكين على بره. لو في كسر هحس انه في زي بقلله تحت ايدي بنسميها كرابيتيشن، هيبقى في tenderness، وده معناه انه في significant injury. And I also should take care of the cervical spine that could be injured during this trauma. الانفستيجيشن بتاعتي
plain x-ray of the cervical spine، نطمن انه مفيش كسر في السيرفايكال سباين، ونطمن برضو انه مفيش كسر في الهايويد بون. chest x-ray عشان استبعد انه حصل له mediastinal emphysema او pneumothorax، واعمل له سي تي سكان. هنا السي تي سكان واضح، ادي الهايويد بون وادي فيها كسر هنا. ادي صورة تانية لشخص تاني وفيها كسر هنا. تمام. فطبعا الحاجات دي الايمجنج انفستيجيشن بتساعدني ان انا اوصل للدايجنوزس بتاعي. اهم حاجه في المانجمنت is to secure the airway. ده شخص خد خبطه جامده جدا في الايرواي وممكن في اي لحظه يتخنق ويموت، فلازم I have to secure the airway. And if possible, if the patient is in need, I have to do an immediate tracheostomy. ممكن اعمل endotracheal intubation، لكن اتاكد الاول ان الميوكوزا intact، لانه if the mucosa is not intact وحاولت ادخل انبوبه من بق العيان في التراكيه بدل ما اعمل له شق حنجري، ممكن يكون في تير في الميوكوزا، اروح واخد التير ده وانا داخل بالانبوبه بتاعتي، اروح واخد التير ومزوده اكتر. ولازم اتاكد برضو انه مفيش كسر علشان ما اكسرش حاجه اكتر وانا بدخل الانبوبه بتاعتي. So a tracheostomy is much safer and I have to control the shock of the patient who is usually in shock. يعني اعمل ايه؟ يعني احطه under observation لمده 48 ساعه، head elevation، voice rest. I have to give things and drugs to minimize the edema مع الفويس ريست عشان برضو الفويس ريست يقلل لي الإديمة. Humidified air, this will prevent crust formation and improves the ciliary function. أديله steroids عشان تقلل الإديمة. أدي antibiotics عشان ما يحصلش secondary infection. وأديله anti reflux medication، أديله أدوية ضد الحموضة أو ضد الارتجاع علشان الحامض ما يرجعش من المعدة فيحرق لي كمان الأنسجة المتعورة. هل في مجال هنا للسيرجيكال مانجمنت؟ طبعا فيه. لو في كسر زي ما احنا شايفين هنا في كسر في الثايرويد او في الهايويد، تمام، I have to repair. فاحنا هنا we repair بحديد مخصوص بنمسك بيها الفراجمنتس بتاعه البون اللي مكسور او الكارتريدج اللي مكسور. الحاجه الثالثه اللي هنتكلم عليها النهارده اللي هي foreign body. وforeign body is very common in children. واضح انه اي foreign body هينزل ويسد لي laryngeal inlet هيعمل لي obstruction. So it's a cause or it's a very common cause of acute stridor. وخصوصا في الاطفال، لما الاهل بيجيبوا طفل عنده سترايدر في العياده، هفكر اول حاجه انه ده حط حاجه في بقه وبلعها، خصوصا لو الطفل مش سخن او ما عندوش التهابات. Peak incidence is between 1 and 2 years of age because children have the habit of putting small objects into their mouth. والsite of where the foreign body gets lodged، يعني المكان اللي الفورين بودي ده هيتحبس فيه او يتقفش فيه او يقف فيه depends على السايز بتاع الفورين بودي. لو كان فورين بودي صغير جدا ممكن يوصل لغايه البرونكاي، لكن لو كان فورين بودي كبير شويه ممكن يتحشر في اي حته فوق في اللانكس. And the foreign body can be anything. Very commonly it can be food، ودي بنشوفها كتير في الناس الكبار اللي في السن اللي ما عندهمش اسنان، بيحاولوا يمضغوا ما بيقدروش فبيبلعوا الاكل كده زي ما هو فيتحشر الاكل ويقف يعمل لي سترايدر. The history of aspiration or choking can be obtained in 90% of cases. ده لو عملنا منظار بنعمل طبعا الانفستيجيشن بتاعتنا، الاكس رايز بتاعتنا، تمام. ممكن نلاقي فورين بودي، ممكن لو عملنا منظار نلاقي فورين بودي. الاكس راي في الاول هتقول لي بالتقريب هو فين عشان بعد كده لما اعمل منظار الاقيه. ادي المنظار وهو بيتشال بالبرونكوسكوب، وكده بعد ما اتشال، وادي الحديده او الحاجه الفورين بودي اللي كان موجود في اللي كان مسبب السترايدر. Clinically, it will depend on the site where the foreign body got stuck. فين اتحشر الفورين بودي ده؟ هل اتحشر في اللارynx؟ هل اتحشر في التراكيو برونكيال تري؟ هتفرق حاجه من الثانيه. لو كان في اللارynx هيبقى في كف سترايدر ديسنيا but rarely there will be aphonia.
في الtracheobronchial 3 هيبقى فيه sudden onset of choking في early stage. Later there will be productive cough and fever. اللي بيجي له في الاطفال لما بيحطوا حاجه وبتنزل في الtracheobronchial 3، يعني نزل في التراكيه وراحت على برونكس واحد of the main bronchi او حتى حاجه اصغر كمان، في الاول خالص هيبقى فيه كحه وحاسس ان هو مش عارف يعني النفس بتاعه مش مستريح، بس بعد كده يبتدي يهدى ويبتدي يحصل له فيفر بعد كده من نمونيا اللي هتحصل له. هيبقى فيه ساينز لو كشفنا على الطفل بالسماعه هنلاقي انه فيه unilateral wheeze لانه الفورين بودي راحت ناحيه من راحت into one of the lungs. poor chest movement لو كانت سدت one of the bronchi. و reduced breath sound ليه؟ لانه الهواء ما بقاش داخل كويس في اللنج affected. ممكن الفورين بودي يبقى اورجانيك، ممكن يبقى نون اورجانيك، لكن الاورجانيك زي الفيجيتابلز زي الفودز they produce a severe mucosal reaction، لكن النون اورجانيك produce little or no mucosal reaction. فلو كان الفورين بودي اورجانيك هيبقى كمان معاه inflammation اكتر من لو كان نون اورجانيك. investigation هنعمل lateral x-ray of the neck. ممكن هنا نلاقي في حاجه محشوره هنا اهي. ممكن نعمل chest x-ray، في حاجة محشورة عند دول زراير على فكرة. So the chest x-ray will initially show a collapse beyond the obstructed bronchus and later consolidation. تمام. هنلاقي هنا انه في lung one of the lungs مش التهوية بتاعته مش مظبوط. Look for unilateral hyperinflation, lobar or segmental atelectasis or mediastinal shift. On the chest radiographs, children have air trapped more often while adults have atelectasis more common. ده هيفرق لي بين الأطفال والكبار. مهم جدا ناخد بالنا لو عملت كل ده ولقيت انه chest x-ray is normal، ده does not mean ابدا انه مفيش foreign body. لو انا شاكك ممكن يكون الفورين بودي ده not radio opaque، بمعنى انه لو حاجه زي الخشبه مش هتبان في الاكس راي، بلاستيك احتمال ما يبانش في الاكس راي، لو حديده هتبان في الاكس راي، لو عمله هتبان في الاكس راي، لو اكل مش هيبان في الاكس راي. فمش معنى ان انا ما لقيتش حاجه في الاكس راي بتاعي انه ما فيش حاجه. الخطوه اللي بعد كده ان انا هعمل منظار، والمنظار ده ممكن يعمل غالبا هيبقى برونكوسكوب او لارينجوسكوب على حسب السايت of the arrest of the foreign body. It can be both diagnostic هشوف الحاجة وهشخص and therapeutic ممكن أسحب بالمنظار الحاجة اللي سادة اللارynx أو التراكية أو البرونكس. ممكن أعمل له CT scan لو ما كنتش عارف ألاقيها بالإكس راي and this will show the object بقى سواء كان أي حاجة هتبان في الCT scan. ده منظر البرونكوسكوب بتاعي. هنا بالCT scan باين الفورين بودي هنا اهو، ولما عملنا البرونكوسكوب لقينا انه ادي الفورين بودي بتاعي، ف we can remove it with the bronchoscope. Another line of treatment لو شخص بلع حاجة أكل مثلا ووقف في زوره وعمال بيتخنق، بنعمل حاجة اسمها الهيمليك مانوفر. هيمليك مانوفر إن احنا نمسك الشخص من ورا الأول، نخبط على ظهره جامد جدا، نحاول إن احنا نطلع الحاجة اللي واقفة في زوره، او زي ما احنا شايفين هنا من واحنا من ظهره نمسك نلف ايدينا حوالين بطنه ونشد عليه جامد جدا، نحاول نزود البريشر فيرجع الحاجه اللي ساده زوره. بالنسبه للاطفال، الاطفال بننيمهم بالمنظر ده ونخبط على ظهرهم علشان with the back of the hand علشان ننزل الحاجه اللي محشوره في زورهم. وزي ما اتكلمنا قبل كده بنعمل الريجيد برونكوسكوب، هو ده الريجيد برونكوسكوب. تمام. ادي الرايت برونكس والليفت برونكس، وادي الفورين بودي اللي محشور. بندخل البرونكوسكوب وبندخل آلات من جوه البرونكوسكوب نمسك بيها الفورين بودي ونطلعها. لو في الاخر خالص مش قادرين نطلع الحاجه اللي عامله او الفورين بودي اللي موجود، لو كان مثلا نزل في برونكس and we cannot reach it or we cannot find it or we cannot get it out، بنعمل حاجه اسمها open thoracotomy، يعني بنفتح بقى an open surgery وبنطلع الفورين بودي اللي موجود. Thank you very much.